محاضرة الإنشاءات العتبات، المحاضرة رقم 1. تصنف العتبات ال beams بشكل رئيسي إلى 3 أنواع: ال simply support، ال cantilever، وال fixed. Simply support يكون ال support مالته رولة، جهة رولة، يعني ال reaction مالتها عمودي واحد، وجهة pin ال reaction مالتها X و Y. ال fixed support راح يصير بي X و Y و moment من الجهتين. هنا simply support، هاي pin، هاي رولة. يعني هنا X و Y، هنا بس Y. ال cantilever هذا X و Y و moment. ال fixed من همين راح يصير X و Y moment هنا، X و Y moment هنا. يعني هذا يعني simply support راح يصير عندي هنا pin وهنا رولة. ال reaction راح يصير X Y X وهنا تقبط Y. هاي simply support. Cantilever اللي هو فيكس من جهة واحدة راح يصير عندي Y X moment. ال fixed منه ثابت ومنه ثابت، أيضا راح يصير عندنا Y X moment Y X moment. أنواع الأحمال. الأحمال 3 أنواع. النوع الأول هو المركز، يجي عمودي بنقطة واحدة أو أفقي بنقطة واحدة، ويجي موزع بصورة منتظمة مستطيل، يعني على طول التوزيع مالته مستطيل يصير لكل متر مقدار القوة، مثلا هنا 20 كيلو نيوتن لكل متر. فحتى نطلع قيمة اللود ناخذ مساحة المستطيل هذا اللي هي الارتفاع 20 والعرض 4، أو موزع بشكل غير منتظم بشكل مثلث، بشكل متغير. فراح يصير عنده هنا يتغير ال load من 0، وهنا بآخر نقطة يصير 20. بالمنطقة هاي بالنص راح يتغير من 0 إلى 20، بس بصورة منتظمة، يعني بزيادة منتظمة. حتى نطلع مقدار ال load نطلع مساحة المثلث اللي هي نصف القاعدة في الارتفاع، نصف القاعدة 3 في الارتفاع 20. بشكل عام إذا جانا شكل هيجي بمعادلة أو غير منتظم أو يعني مو من الأشكال الثابتة، حتى نطلع مساحته كامل من 0 من بداية المعادلة إلى نهاية المعادلة. ال reactions معروف، ال reaction إذا عندي beam مثال، إذا عندي beam جهة pin وجهة roller، pin عند ال A و roller عند ال B. إذا ال reactionات راح نجي نرسم ال free body diagram، هذا اللي هو يقول X Y 10 15 15 B. بنسوي summation fx يساوي 0، summation fx يساوي 0. ما عندنا بس قوة، عندنا ذن الزوايا مائلة، فراح يصير عندنا المركبات بال X، راح يصير عندنا ال H اتجاه الموجب ناقص 15 cosine 30 اتجاه السالب ناقص 20 cosine 45 باتجاه السالب يساوي 0. من هذا نطلع ال H اللي هي 27. ال M حول نقطة A أكثر قوة بيها، فناخذ عليها moment يساوي 0. راح يصير عندنا ال RB في المسافة هي 12، هاي تفر عكس عقارب الساعة موجب 10 في 10 في 4 تفر مع عقارب الساعة هاي سالب 15. ال cosine ما يسوي لي moment، ال sine يسوي لي moment العمودي هذا هنا، ال sine 15 sine 30 في 6 يفر مع عقارب الساعة، إذن سالب 15 sine 30 في 6. 20 cosine ما تسوي لي moment لأنه تمر بالنقطة، ال sine عمودي 20 sine 45 في 10 يفر لي مع عقارب الساعة، إذن هذا سالب sine 0. من هاي نطلع ال RB هي 18. قعدنا ال VA نسوي summation sigma Fy يساوي 0، ال VA زائد ال V إشارة موجبة زائد ال RB، ال RB هم زائد ناقصا 10 ناقصا 15 sine 30 نحو الأسفل ناقصا 20 sine 45 نحو الأسفل يساوي 0. من هاي نطلع ال VA هي هالقد. حتى نطلع المحصلة مال القوة هنا بال RA. بال A، راح نستخدم قانون المحصلة اللي هو تحت جذر تربيع F x تربيع F y تربيع، راح يطلع ال RA هو 29. وإذا نريد نطلع الثيتا بيناتهم أو الألفا، هي sigma F y على sigma F x، راح يطلع لي 25. بالنسبة لهذا المثال pin هنا، pin هنا، وهنا roller، بس هنا ال roller هاي مائل. ال roller المائلة احنا عندنا بال reactionات، إذا عندي roller ال free body diagram مالته هو عمودي على السطح، عمودي على هذا السطح. فإذا السطح مال صارت هيج ال roller، فال free body diagram مالته يصير هذا بهالاتجاه. شلون مايل السطح؟ يصير عمودي على السطح. فهنا إذا أريد نسوي reactionات free body diagram يصير F y x وهنا y أو R B لأنه مائل. فناخذ moment حول نقطة A اللي بيها النقاط بيها قوة أكثر تساوي صفر، ال R B مائل لازم يصير عمودي هيجي حتى ينضرب بالمسافة. هاي ال A، هاي ال R B. فال R B من خط تأثير القوة مالتها يصير بهالاتجاه، هاي الزاوية 60، فراح يصير التحليل مالتها R B sine 60، وهنا على الخط هذا تمر بنقطة A R B cosine 60. طبعا R B cosine 60 تمر بنقطة A فما بها عزم، يبقى لي R B sine 60 مضروبة بهاي المسافة من هنا ل A. R B sine 60 اتجاه الزائد فر مع عكس عقارب الساعة فموجب في المسافة من هنا لهنا 6، نجي إلى 60 في sine 60، 60 راح تصير بهالشكل. هذا الخط وهاي 60، هاي 60، وهاي 60، مو 60 و60. وش نسوي؟ نمد خط تأثير القوة، هاي هي 60، هذا خطها الجديد، خط تأثيرها نمده، راح يصير عندك هذا الضلع وهذا الضلع وهذا الضلع وهذا الضلع، فهاي الزاوية هي 60 بالتقابل بالرأس. إذا نريد نحللها راح تصير 60 هنا على هذا الخط، 60 cosine 60، هاي باتجاه الزائد، وهنا بهالاتجاه 60 sine 60 باتجاه السالب. فيصير عندي ال moment 60 في 1 يفر مع عقارب الساعة سالب، عندي 80 نفس الحالة المتخط تأثيرها، فراح يصير عندي 80 cosine ال moment مالته 0، 80 sine 75 في 3 من هنا يفر مع عقارب الساعة سالب، 50 كذلك متخط تأثيرها الاتجاه راح يصير cosine 0 وال sine في 3 5.5 يفر مع عقارب الساعة سالب. من هذا نطلع ال RB هي 100. sigma Fx عندنا 0، ال H عندنا باتجاه الموجب زائد 60 cosine 60 باتجاه الزائد ناقصا 80 cosine، هذا إذا نزلناها راح يصير بالاتجاه 80 cosine 75 زائدا 50 بالاتجاه 50 cosine 60 ناقصا RB cosine 60 اللي هي جاية من تحليل RB cosine و sine. من هذا نطلع ال H هي 15. sigma Fy يساوي لنا 0، نطلع من يمها ال VA بس نسوي سميشن، نطلع العلاقة بيناتهم تحت جذر تربيعي. هسه نجي إذا عندي حمل موزع بشكل مستطيل، أول خطوة حتى أطلع ال reaction ات وأرسم ال free body diagram لازم أركز هاي القوة، طلع الحمل المركز مالتها. فإذا عندي مستطيل مثل ما قلنا، إذا عندي حمل موزع على شكل مستطيل بصورة منتظمة، هذا كان ارتفاعه 30 30، هاي هنا 30 كيلو نيوتن لكل متر، يعني كل متر ياخذ 30 كيلو نيوتن. مسافة شقد؟ مسافة 4، هاي 4. حتى استخرج الحمل المركز مالته مال هاي لازم اطلع مساحته. مساحتها هي مساحة المستطيل اللي هي 4 في 30 ويساوي لي 120 كيلو نيوتن. وين نقطة تأثيرها؟ راح تصير نقطة تأثيرها في center المستطيل، بال center مالته، بال centroid. فإذا هاي 4 راح، إذا هاي 4 فراح 120، هاي 120 كيلو نيوتن راح تصير منا 2 ومنا 2. ليش؟ لأنه center مستطيل هو في منتصف الطول أو العرض. راح يصير عندنا ال free body diagram مال هذا RA VBHB، وهنا 120 120 هنا بنص الأربعة راح تصير 120 ابتعد عن ال A مقدار 2 2 من هنا لهنا 4. يعني راح يصير B. بهالشكل هذا. هنا عندي وهنا وهنا. 20 عندي، 20 من هنا 2، هنا عندي 30، 30 كانت هنا راح أركزها. راح أركزها هنا تصير 120. قد من هنا هنا 2، من هنا هنا 2. والبقية اللي هي 60 على بعد 1. على بعد 1 60 ونكمل. إيش راح يصير عندي؟ ناخذ sigma M حول B، النقطة اللي بيها قوة هواي، سوينا 0، فراح يصير عندي ال RA في المسافة 9 يفر مع عقارب الساعة هنا B، وهذا يفر مع عقارب الساعة، المفروض سالب. زين 20 تفر عكس عقارب الساعة موجب، هو قالب الإشارات حسب الفرضية مالته. 20 في مسافة من هنا لهنا اللي هي 7، 30 هنا هسه 30 في 4 اللي هي 120 طلعناها، 30 في 4 المساحة 120 طلعناها. قد المسافة هي هنا 120، من هنا لهنا 2، 1، 3، 2، 5. 120 هنا، 120 120 هاي. فهنا صارت منا 2 ومنا 2، راح تصير المسافة من هنا لهنا هي 2 زائد 1 زائد 2، 5. نكمل. 60 sine 45 في 2، 60 sine 45، cosine ما له moment، sine 45 في 2 مسافة. نطلع من هذا ال RA. ال HA بس عندنا 60 cosine 45، فتطلع من HA. ال V هي سميشن، نطلع العلاقة بين ال V وال H، نطلع الزاوية، قانون المحصلة. بس إذا عندي cantilever fixed اللي هو بي H و V و moment، فال free body diagram بي V H moment. فمبدئيا سميشن، هنا عندنا موزع 16، نطلع المركز مالته على 16 في 2، 32. هذا هنا راح يصير هنا راح يصير عندي 32 كيلو نيوتن. المسافة من هنا لهنا هي 1 متر، ومن هنا لهنا 1 متر. انتهينا من هذا. ناخذ summation F X 0 لأن ماكو ولا X. summation F Y راح يصير عندنا ال VA هاي 16 في 2 اللي هي 32 مساحة المستطيل، عندك 20، 12، 10. من هذا نطلع ال VA. moment، summation moment، هاي نقطة A، هذا summation نقطة A يساوي لنا 0. احنا هنا نقطة A عندنا أصلا moment موجود اللي ما نعرف قيمته ايش قد، فال M ينزل على فرض انه موجب 16 في 2، هاي 32 اتجاه مع عكس مع عقارب الساعة يصير سالب، في المسافة 1، هاي ال1. هاي 32، هاي المسافة 1 متر. عندك 20 في 2، 12 في 3، 10 في 4، المسافة من هنا 4. نستخرج ال moment اللي هو ال reaction الأخير. هذا عندي moment هنا هم راح ينجمع ويا هاي ال M هنا و 30، هاي 30.